إطلاق الشعار الصوتي لحملة عصيان مدني. الهدف من إطلاق الشعار الصوتي لحملة عصيان مدني هو إعلان رفض حكم العسكر بدون تعريض المشاركين لأي مخاطرة. عشان كده اخترنا إيقاع يسقط يسقط حكم العسكر. يمكن إطلاق الشعار باستخدام كلاكس، خاصة وإن كتير من ضحايا العسكر تم قتلهم في مواقف مرتبطة بسيارات، زي ضحايا سيارة الترحيلات، زي جمال نادي سواق المعادي اللي لسه من كام يوم أمين شرطة قتله، زي عادل دربكة اللي برضه فرد شرطة كان قتله في الضرب الأحمر. عشان كده احنا بندعو لتوصيل الفكرة لسائق الميكروباص والنقل وكل المتضامنين مع ضحايا حكم العسكر والمهتمين بالقصاص ليهم. وكمان يمكن إطلاق الشعار باستخدام بوق التشجيع في الاستادات. عشان كده احنا بندعو التراس اهلاوي والتراس وايت نايتس وكل مشجعي الرياضه في مصر لاحياء قضيه قتل 74 مشجع في استاد بورسعيد وقتل 22 مشجع في استاد الدفاع الجوي، عشان نقدم القتله لمحاكمه حقيقيه عادله ونقتص منهم. وكمان يمكن اطلاق الشعار باستخدام السقفه يسقط يسقط حكم العسكر، او باستخدام التخبيط على ديسكات المدارس او بنشات الجامعه يسقط يسقط العسكر. وطبعا احنا لما نطلق الشعار هنطلقه من غير ما نقول الكلمات. احنا بنقول احنا عاوزين نطلق الشعار بدون ما نعرض نفسنا للخطر. انا بس كنت بقول الكلمات عشان نضرب الايقاع عليه. عشان كده احنا بندعو كل طلاب مصر لنشر هذا الشعار واحياء قضايا مقتل الطلاب في الشوارع والجامعات والميادين والسجون، والاستمرار باصرار حتى نتخلص من كابوس الحكم العسكري. مهم جدا ننشر دعوة إطلاق الشعار لما نلاقي الدنيا زحمة في زفة الأفراح قبل أو بعد بوابات تحصيل الرسوم على الطرق السريعة، نعلمها لسواقين الميكروباص والتاكسي والنقل والتوك توك، وندعوكم للإبداع في إطلاق شعار الحملة اللي هو على إيقاع يسقط يسقط حكم العسكر، زي ما شفنا إبداعات الشباب في الرد على بيان المتحدث العسكري الخاص بلبن الأطفال. كمان بندعوكم للمشاركة في الدعوة لعصيان مدني على الانترنت. يعني مطلوب منك لو سمحت لما تشوف بوست من البوستات بتاعة الحملة تعمل إعجاب أو لايك، تعمل مشاركة أو إعادة نشر، تكتب تعليق في رأيك أو في تأييدك للفكرة، تكرر النشر حتى انتهاء الحملة. وختاما تابعونا في حملة عصيان مدني على الصفحات اللي عناوينها موجودة على الشاشة قدامكم دلوقتي، وإلى اللقاء في إصدارات قادمة.